अस्सलामुअलैकुम सामीन। 11 रबीउस्सानी और 27 अक्टूबर है। आज की ख़बरों की शुरुआत मदरसा मसीहिया रफ़ीक़ुल उलूम गढ़ी अब्दुल्ला खां के मुदर्रिस जनाब क़ारी शाहिद रहीमी साहब की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। ये इदारा हज़रत मौलाना आरज़ू मियाँ खां साहब की ज़ेर निगरानी अपना इल्मी सफ़र पूरा कर रहा है। والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم والتين والزيتون وطور سينين هذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم مد بھی ہے فی پہ ثم رددناه أسفل سافلين ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين فما يكذبك بعد بالدين أليس
الله بأحكم الحاكمين. صدق الله